السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بصحة وعافيه دائما. نبداو هذا الفيديو بالصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. كما قلت لكم الجلابه فاش كتبلانشا وكتلبس في المانكا كتعطي الشكل ديالها زوين. ها هي دابا هذه عند الخياطة لبساتها في المانكا كيفاش جات احسن كيف ما وريتها لكم انا غير هكاك في العلاقة في الدار. الشكل ديالها كيفاش جات. هذيك الخدمة ديال البرشمان هي هكا كيفاش كتجي ملي كتبلانشا كتبان هاد النقطة هادي. اليدات كيفاش جاو. العقد كيكون عندهم بحال هكذا. فحال هاد الجلبه هادي ديال بنيه صغيرة، عندها بنت عندها 7 سنين، درت لها حتى هي الدليدلات فحال هاد الموديل هذا. بغاتها هادي اختها كبيرة شوية وهادي اختها صغيرة. هاد اللون هذا pistache كيبان دابا هنايا كيبان مفتوح بزاف، ولكن هو داك ال pistache ال pistache شوية مغلوق. اللون في التصوير كيبان بحال اللي مفتوح، ولكن هذا ال pistache داك اللي مغلوق شوية. خدمنا بهذا الشكل هذا اللي تشوفوه معايا من غادي نكملها. اللي درنا لهم هادو ها هما. المهم غادي نخدم معكم واحد شوية هاد الجليبه هادي ديال هاد البنيته، تلبسها بالصحة والراحة. صراحة انا ما عارفاهاش شكون هي، كاين اللي عارفه هما 3 ديال البنات خواتات هما اللي ديالهم هاد الجلبات اللي بثلاثة اللي في هاد الفيديو هذا، ديك الشويبيه وديك ال rose وهاد ال pistache، واحد اللون باستيل زوينين صراحة ديال البنيتات. اللي عرفته هو بنيته عندها 16 وحده 14 وحده 7 سنين، تبارك الله عليهم، الله يحفظهم لمهمتهم. حتى هاد الحجرات المدورين هادو راه بريسيوسا، هادو زوينين. هاد الحجرات كيكونوا غاليين شوية، الناس اللي في ال domaine راه غادي يعرفوا الاثمنه ديالهم. هاد الدوائر هادو الا ديك الحجرة ديك كنقولوا حنايا ال bateau، هذيك اللي كتكون رخيصة شوية، كاينه في حالها كتكون غالية. كاين هي مولاتها دخلت اللون اللي كانت بغاتو ما لقاتوش الله اعلم، دخلت هاد الحجر هكايا، هي اللي كانت اختارت الالوان. الحجر هذا ديال الجوهر هادشي ديال الجلالب معروف، كاين الغالي كاين الرخيص، كاين على حسب كل واحد كيفاش كيبغي يروم الجلالب ديالو. كنطلعوا هذاك الكابلي هكذا بالمهرس من جوج ديال الجوانب، وكنفرقوه ما بين داك الحجر في كاين دوك الخطوطه، كندوزو ما بيناتهم حتى هما بالمهرس. وهاد الكابلي هذا كنطلعوه ب5 ديال الحبات ديال المهرس، 5. كاين اللي كيخدم ب4 ب3، انا كنخدم ب5، قليل فيه كنخدم ب4 ولا 3 الوريقات. اما الكابلي كنخدمو دائما ب5 ديال الحبات ديال المهرس. لا الشرك اللي كنجمعو به جلابه كاملة، الشرك اللي هو هذا الجناب اليدين، الجناب ديال جلابه. اولا القدام اللي كنطلعوه بهذا الشكل هكذا. كنديروا هاد البروشه فحال هكذا، كتجي على شكل شبيكه، كنقولوا pagne croix، وهما كيقولوا لها كتجي بحال الزواق ديال البرشمان. ملي كنخدموا الجلابه هكذا كتطلع بهذا الشكل هذا، كتجيهم فحال الخدمة ديال البرشمان. غادي نستمروا على هذا الشكل هكا، غادي تشوفوا معايا البروشه ان شاء الله فاش نكملها. هاد الدليدله هذه درتها هنايا في هاد الجهة هكا هابطة من جوج جهات، من هنا ومن هنا. حيت بنيته صغيرة بغينا نزيدوها لها هاد التويشي هكذايا. هاد البيرلا كما كتشوفوا مركبة معاها هاد الحجر اللي كيكون في الخواتم، هذه كدير 2 دراهم ونص الوحدة. درتهم حتى هنايا في الدليدلات كما وريتكم. هادو كيكونوا شوية غاليين. حنا سالينا هاد الجهة هادي. غادي نحبس معكم الخدمة تتشوفوا معايا الشكل النهائي ديالها. خليكم معايا حتى الاخر الفيديو تشوفوا شكيلات زوينين ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. وهذا هو الشكل ديالها النهائي، هكذا جات جليبه صغيرة صراحة طلعت زوينة. كما كنقول لكم دائما راه هاد الجليبات مباشرة حتى علاقة مع الفيديو مع التصوير، يعني مباشرة زوينين بزاف، لا الالوان ولا الاشكال ديال الحجر زوينين بزاف، احسن من التصوير. حيت الفيديو انا كنراجع كنشوفه ما كيكونش فيه ديك اللمعة وديك الشكل الزوين ديال المباشر. الكتيفات جاو غير بحال هكا على شكل فراشه هكذايا. هادي ماشي مخزنيه، كتاف واقفين. المهم هاد الجلبه هادي كتلبس 7 سنين، 7 سنين، 8 سنين حتى 10 سنين. الشكل ديالها جا زوين بزاف. الدليدلات بحال هكايا كيما وريتكم. بالنسبة للناس اللي كتخدم، الا بغاو يخدموا شي حاجة لبناتهم في هاد العواشر، راه دغيا هاد الموديل كيطلع، تفرحوهم. وشكرا على المتابعة، وما تحرموناش من تفعيل الجرس. واللي اول مرة اشتركوا في القناة ديالي من فضلكم، كنقول لكم الهضرة بزاف حيت كنتمنى بزاف الناس اللي كيدخلوا عندي يشتركوا في القناة اللي اول مرة. ما تحرموناش من like، وكتبوا لنا في ال commentaire التعليقات ديالكم. ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وهاد الجليبه هادي حتى هي، حتى هاد الموديل صراحة كيتطلب ليا. اللي متابعيني من الاول راه يكونوا شايفين هاد الموديل هذا، فايت خدمته معكم وفايت نزلت موديلات فحال هكذايا مختلفين كما كنقول لكم، غير في اللون وفي الحجر وفي هاد العريوشات هادو. كل مرة كندير شي اختلاف بسيط، يعني كتبقى الموديل هو نفسه. وكاين ملي كيطلبوا لي شي موديل مثلا خصني ضروري نخدمو فوتوكوبي على اللي شافوه. فحال دابا هادي خدمتها فوتوكوبي على اللي شافت هي عندي في التليفون. والعنق جا بحال هكذايا ال col، كنخدموه بهاد الشبيكه هكا. كيجي هكذا مفيني من داخل. هاد الخط هذا كاين اللي كندوبلوه كاين اللي ما كندوبلوهش، على حساب كل مرة وكيفاش. الدليدلات هادو هاد الشكل هكذا جاو بحال شكل الشوشه اللي كتكون في القب. انا كنديرها في هاد الاخر ديال كل بروشه. والجلبه جات بحال هكايا زويونه. وكاينه حتى هاد الجلبه هادي، حتى هاد الموديل هذا كما كتشوفوا معايا. صراحة مطلوب ليا بزاف هاد الموديل هذا. راك دابا تكونوا شفتوه شحال كان نزل بالنسبة للالوان، غير الالوان اللي مختلفين. اللون ديال الثوب ديال الكريب هو اللي مختلف، والحجر كما كنقول لكم دائما. هاد الزواقه هذه مطلوبه بزاف. بالنسبة للناس اللي كيعجبهم هاد الموديل بحال هكا وبغاو يخدموه لراسهم، تاخذوا فكرة على الحجر اللي كندخل. هذه داخل فيها bleu marine، ازرق مغلوق، وداخل هاد الخضيضر، وداخل هاد فلون الثوب، هاد اللون هذا بحال ماشي شيبي، راه هذا غادي لل mauve mauve. المهم كل واحد كيفاش كيقول هاد اللون هذا، المهم ماشي شيبي. وكاين هاد الحشيرات هكذايا في النقري. الشكل ديالو صراحة جات زوينة. هي مخزنيه. الدليدلات حتى هما راه باقيين كيطلبوهم. خدمت واحد الموديلات ما درت لهمش الدليدلات حتى هما عجبوهم، ولكن اللي كيشوف الموديل هكذا كيطلبوا على حسب كيف ما هو كامل. كنضطر ندير لهم هاد الدليدلات هادو، واخا صراحة كيعطلوا ليا الخدمة، كياخذوا ليا الوقت، ولكن ملي كيطلبوهم صافي كنضطر نديرهم، حيت الموديل كيشوفوه عندي في التليفون خصني نخدمو لهم كيف ما شافوه. كنديروا بعض المرات حتى هنايا الدليدلات هذه ما درتش فيها، درت لها هذا الشكل هكذا. ماشي باها باين من انا كنصوروا الوالدة ديالي كتهضر مع جده مهاودين، انا مسوقين ليا، انا كنصور تا كنقول هذا كيقول نسينا كتصوري. جات هبط اللي كيهضر مع هذاك. شكون حنا اللي هرب؟ ديك الساعة كنت للبيت. حنا شكون اللي هرب؟ شكون اللي هرب؟ هذاك رجل هربت من الرجل معه. حنا راه متبعة المسلسل، كتفرج الفيلم.